لم تسلم تظاهرات لبنان اللي بدأت ب 17 تشرين الأول من الأخبار المضللة أو الأخبار الزائفة. تظاهرات غير مسبوقة بدأت ضد النظام السياسي والفساد، رافقتها أخبار مضللة ما وقع فقط ضحيتها الناس إنما أيضاً الإعلام. هالأخبار المفبركة تم تداولها عبر مواقع التواصل الاجتماعي، وبقي الواتساب الأكثر تداولاً إلها، علماً إنه بلبنان وبحسب استبيان لبيو للأبحاث 84% من اللبنانيين بيستخدموا واتساب، ما بيجعله أكثر وسيلة تواصل مستخدمة، تسبق فيسبوك وإنستغرام حتى. فما هي أنواع هالأخبار المفبركة بالسياق اللبناني؟ نوع عرف بالتسريبات، مثل انتشار محتوى مفبرك لورقة الإصلاحات الحكومية أو للوائح المفبركة عن التشكيلات الحكومية أو إعلان حالة الطوارئ. هيدا نوع آخر من الأخبار المفبركة استخدم للتخويف، تماماً كانتشار رسائل مكتوبة وصلت على واتساب بتحذر من أنه حزب الله رح يلجأ للعنف بالداخل اللبناني للسيطرة على الوضع. هون استخدم عنوان قتل مسلحين من حركة أمل ل3 متظاهرين بالغازية، في حين أنه فيديو سابق لمناورة مشتركة ببلدة حرار حول التعامل مع الإشكالات وحوادث السير. هالفيديو أيضاً تم تداوله على أنه بيحدث بوسط بيروت لصبية عم ترقص عارية على أكتاف الشباب وسط هتافات الثورة، في حين أنه الفيديو بيعود لبيانكا ليك اللي عرفت ببرنامج الأخ الأكبر وهي بتحتفل بإحدى الساحات بفوز إنجلترا على كولومبيا بكأس العالم 2018. نوع مختلف من الأخبار الملفقة نسب إلى أسماء وكالات إخبارية ووسائل إعلام معروفة للتأكيد على أنها ذات مصداقية، مثل استعمال اسم وكالة الأنباء المركزية للترويج لخبر إعلان حالة الطوارئ، أو مقال مفبرك بدير شبيغل الألمانية عن تخوف من موجة عنف قد يلجأ إليها حزب الله لإعادة السيطرة على الوضع الداخلي، أو استعمال جريدة الديار لرواية قصة بكاء الرئيس نجيب مئاتي عند الرئيس سعد الحريري على إثر تحريك دعوة بحقه. هذا حزم خيفان. هون استعمل الواتساب فويس لاستنساخ أصوات مسؤولين وتضليل الرأي العام عبر المواقف اللي أطلقوها بها التسجيلات للتأثير على الأحداث. نوع آخر تم تداوله بكثرة وهو تعديل بعض الصور وتحريفها للتحريض، كما حصل باستخدام صورة الصليب المشطوب بقداس الشيفروليه، ولما تم استخدام صورة لشيخ من العلماء المسلمين عم يخطب بطرابلس بالمتظاهرين بال2012 وتم استخدامها على أساس أنها حدثت بتظاهرات طرابلس الحالية، مع عنوان مخاوف من طابع مذهبي بيسيطر على بعض الساحات. هالأخبار الملفقة منا ما كان متقن ومنا أقل إتقاناً، إلا أنها انتشرت على كل مساحة لبنان، وأخذ الناس يتداولوها ضمن مجموعات الواتساب خاصة أو إفرادياً، وتعدى نطاق لبنان إلى اللبنانيين المغتربين اللي كانوا عم بيعيدوا نشرها. فما هي أبرز محطات المعلومات المنقوصة والأخبار الزائفة اللي تم إطلاقها ووفق أي توقيت زمني؟ تداول المعلومات المنقوصة والأخبار المفبركة كانت بدأت قبل اندلاع الثورة ب 16 أكتوبر، منها ما له علاقة بوضع الليرة، وأخرى عن فساد وغنى الطبقة الحاكمة وعن وجود أزمة بنزين. كما كانت الناس عم تتداول لائحة مفبركة لشخصيات لبنانية عندها حسابات مصرفية سرية بسويسرا مع حجم ثروة كل منهم قيل إنها من مصدر ويكيليكس. من أول أكتوبر 2019 كانت عم تكبر حجم التغطيات الإعلامية والصحفية اللي بتتحدث عن قرب انهيار الوضع الاقتصادي من دون أي توضيح رسمي بيعتمد على حقائق بيشرح للرأي العام حقيقة الوضع. شي ببكي، أسواق مقفرة، محلات بتصوفر، أما كيف المعالجة فلا أحد يملك الجواب لأن لا قدرة شرائية عند أحد. اللي كان عم يصدر عن المسؤولين هو تطمينات ما بترد على مخاوف الناس اللي أصابهم الهلع مع شح الدولار بالسوق اللبنانية، وبدل توضيح الموقف شكك المسؤولين بصدقية التحقيقات الصحفية اللي بتتحدث عن قرب الانهيار الاقتصادي. رفع رئيس الجمهورية عبر مكتبه الإعلامي قانون العقوبات بحق من سماهم مرتكبي جرائم النيل من مكانة الدولة المالية. أعادت رئاسة الجمهورية التذكير بقانون العقوبات لجهة المس بهيبة الدولة المالية. كذلك ندد رئيس الوزراء سعد الحريري بالتغطية الإعلامية من دون إعطاء أي معلومات لتوضيح حقيقة الوضع للناس. إنها أخبار كاذبة، إعادة استحضار كلمات ترامب بالسياق اللبناني،
استخدمها السياسيون اللبنانيون حتى قبل 17 تشرين. We are fighting the fake news. غرد الوزير جبران باسيل: اسمعونا ولا تسمعوا الفيك نيوز. ووسط كل هذه الأزمة الاقتصادية ونقص المعلومات المؤكدة واقتصار موقف المسؤولين إما على التطمينات أو التهديد بعدم المس بهيبة الدولة المالية أو وصف الأخبار أنها كاذبة، انفجرت ثورة لبنان. ثورة ترافقت مع انتشار أخبار كاذبة، سهل صناعتها التقنيات البسيطة بين أيدي الناس، وسهل انتشارها كثرة استعمال اللبنانيين لمواقع التواصل الاجتماعي ولشبكات التواصل لسيما واتساب. لفهم أثرها لابد من ربطها بالجدول الزمني للأحداث. 18 أكتوبر، يوم بعد بدء التظاهرات، أعلن وزير الاتصالات سحب رسم الواتساب، واستمهل رئيس الحكومة سعد الحريري المواطنين 72 ساعة لطرح الحلول. رسائل نصية تم تداولها بتوحي كأنها صادرة عن حزب الله، وبتدعو المتظاهرين بالتقيد باعتماد وسم لبنان ينتفض، وتوجيه الناس حول كيفية تركيز مطالبهم بالمظاهرات. كذلك أخبار عن قطع الإنترنت وانتشار صورة توقيف المتظاهرين بوحشية بوسط بيروت. 19 أكتوبر، المتظاهرون عم بيطالبوا باستقالة الحكومة، ووزراء حزب القوات بيستقيلوا. خبر استقالة وزيرة الداخلية ريا الحسن تداوله ناشطون وإعلاميون، ونشرتها أيضاً CNN العربية، وأعادت حذفها بعد أنه أصدرت وزيرة الداخلية بيان بتوضح وبتنفي فيه استقالتها. أيضاً خبر عن إطلاق عناصر من أمل النار وقتل 3 متظاهرين بالغازية، في حين أنه الفيديو لمناورة مشتركة ببلدة حرار حول التعامل مع حوادث السير ب4 آب 2019. 20 أكتوبر، أثناء مهلة 72 ساعة، ورقة بخط اليد تم تسريبها على أن الورقة الإصلاحية اللي تم الاتفاق عليها بين الرئيس ميشيل عون والرئيس سعد الحريري. 21 أكتوبر، يوم انعقاد الجلسة لمجلس الوزراء ببعبدة. خبر انتقال الوزراء إلى الجلسة بسيارات الصليب الأحمر خوفاً من تهجم المتظاهرين عليهم، ما استدعى بيان نفي من الصليب الأحمر. أيضاً خبر هروب المسؤولين من البلد بطائرات خاصة أقلتهم أو بطائرات هليكوبتر. هربوا. 22 أكتوبر، الاحتجاجات بكل المناطق اللبنانية. تزوير غلاف مجلة تزامناً مع الشعارات المنتقدة لوزير الخارجية جبران باسيل. 23 أكتوبر، مطالبات باستقالة الحكومة. لوائح تم تداولها بتضم اسم الوزراء بالحكومة الاختصاصيين، كما تم توزيع خبر نسب إلى مصدر موثوق من واشنطن إنه إذا حاول أحد الأحزاب أو الجيش قمع التظاهرات بالقوة رح يتم وضع لبنان تحت الفصل السابع بتأييد مطلق من الجامعة العربية وأوروبا والولايات المتحدة، بما يجيز إرسال قوات دولية لحفظ الأمن. 24 أكتوبر، رسالة الرئيس عون إلى المتظاهرين ودعوتهم إلى الحوار. الحريات بلبنان بعدها بألف خير، بس مع الأسف المشهد ما كان لازم يصير. تسجيل صوتي انتشر لشخص بيدعي أنه حصل على معلومات من صحافة بالقصر الجمهوري حول حيثيات تصوير خطاب الرئيس، وأنه تم إيقاظه من الصباح حتى يسجل 5 أسطر، بما يوحي أنه الرئيس ما عنده قدرة على التركيز. اضطرينا نجمع كذا فيديو مع بعض إن نقلهم بشكل إنه يبين مباشر إنه خيي ما كان واعي الزلمة يعني. 25 أكتوبر، مع استمرار التظاهرات وقطع الطرقات، خبر مفبرك لخرق صحفية إسرائيلية مظاهرات لبنان وتغطية الأحداث لصالح صحيفتها. 26 أكتوبر، تتابع اللوائح المفبركة للتشكيلة الوزارية المطالب فيها. 27 أكتوبر، مع استمرار التظاهرات، تلاعب المواقع الإخبارية للتيار الوطني الحر بصورة قداس الشيفروليه، كذلك تداول بخبر أنه مدرب أمريكي عم بيوجه المتظاهرين وبيناقش معهم خطتهم بمبنى السينما القديمة البيضاوية قرب ساحة الشهداء خلال الاحتجاجات. 28 أكتوبر، مع استمرار إقفال المصارف، تم التداول بخبر بيظهر سعر صرف الدولار مقابل الليرة اللبنانية على أنه أصبح 1770 تقريباً، بوقت بينقل جوجل عادة السعر بحسب البنك المركزي، غير أنه بتلك الفترة كانت المصارف ومصرف لبنان مقفل. 30 أكتوبر، بعد يوم من استقالة الرئيس الحريري ويوم تكسير خيم المتظاهرين ببيروت، عودة الأخبار الكاذبة عن معلومات أمنية دقيقة حول قطع الإنترنت للحد من التواصل تمهيداً لفتح الطرقات،
فضلاً عن تداول أخبار عن احتمال إعلان حالة الطوارئ بالبلاد. 1 نوفمبر تداولت بعض وسائل التواصل الاجتماعي تسجيل صوتي منسوب للأمين العام للحزب الشيوعي اللبناني حنا غريب حول موضوع قطع الطرقات وتشويه صورة هيدي منا ثورة من أجل المطالب، هيدي ثورة نصابين. هيدي منا ثورة من أجل المطالب، هيدي ثورة زعران، ثورة نصابين، ثورة ناس بلا أخلاق وبلا كرامة. ما استدعى الحزب الشيوعي يصدر بيان لنفي هالتسجيل. 3 نوفمبر انتشار خبر عن إعلان جمعية المصارف إغلاق أبوابها مساء ذلك اليوم، ونفته بعد ذلك جمعية المصارف بعد أنه كانت قد فتحت أبوابها ب 31 أكتوبر. 4 نوفمبر تم التداول بصور جرحى الجيش بصيدا، وقيادة الجيش أوضحت أنه حادث سير، كما تم التداول بخبر إخلاء مستشفى والمستشفى نفت الأمر. استكملت الشائعات عن الجيش اللبناني اللي لعب دور بفتح الطرقات، وأبرزها كان ب 15 نوفمبر حول وضع قائد الجيش بالإقامة الجبرية بوزارة الدفاع. ما اقتصر رد القيادة على بيان، بل تم نشر كلمة مصورة لقائد الجيش وجهها لمجموعة ضباط حول حماية حرية التعبير، ولكن بنفس الوقت قرار فتح الطرقات حماية لحق التنقل. تستمر الأخبار الكاذبة حتى اليوم، وأثرها اختلف، وبيانات عديدة صدرت لنفيها حتى من جهات دبلوماسية، مثل بيان السفارة الأمريكية ب 16 نوفمبر اللي نكرت من خلاله شائعة تمويل السفارة الأمريكية للبوسطة اللي تجولت من الشمال لجنوب. فكيف بنقرأ هالأخبار الملفقة وشو كان مبتغاها؟ بكتير من الأحيان بيصعب معرفة مفبرك الخبر، لاسيما المتداول على واتساب، ولكن تداول الأخبار الكاذبة بسياق محدد لا شك أنه أهدافه واضحة. شيطنة الثورة، اللعب على الوتر الطائفي، استعادة صور الحرب اللبنانية. لما عم تتشلح على الطرقات بنتمنى من كل العالم أي حدا بيشوف أشخاص واقفين على الطريق وبيطلبوا منه إنه يساعدهم يكمل طريقه ما يوقف. محاولة تسييس دور الجيش والتحريض عليه، التهويل على الناس لثني عن المشاركة بالتظاهرات، ربط تدهور الوضع الاقتصادي بضرورة تشكيل حكومة والقبول فيها بأي صيغة كانت. أخبار مفبركة بأنواع وأشكال مختلفة ترافقت مع اندلاع الثورة بلبنان وتنوعت أسبابها، والجميع استسهل النقل عن مواقع التواصل دون التأكد من صحة الأخبار. حتى وسائل الإعلام نشرت أخبار مغلوطة، منهم من أصدر توضيح أو تصحيح، ومنهم من ألغى الخبر على موقعه دون أي إشارة، كما استسهل الإعلام النقل عن مواقع التواصل دون تأكيد الأخبار. الأخبار الكاذبة رح تبقى تهدد الديمقراطيات، وعلينا كأفراد مواجهتها عبر تحليل الأخبار وربطها بسياق الأحداث واستخدام الفكر النقدي، ولو صعب علينا معرفة مفبرك المعلومة.